السلام عليكم. اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم جايكم مقطع مع فورتنايت اخيرا، واليوم معي اوسمز. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. عاد ما بك جوك واجواءك روكت ليج وشغل. اي روكت ليج، انا في روكت ليج قلت يلا على طول، ما ادري ايش ال map، بس غالبا انه بيكون سباق، فاذا كان سباق احتمال نحط فلوس يا ريان. يا خلاص يلا، فادعي انه يصير سباق. ادعي. كيف هذا؟ هلا والله، كيف الحال؟ طيبين؟ على كم؟ على كم؟ والله خلينا نبدا نشوف الميزانية وقتها. طيب ما له داعي اقول $700 يصير ما معي الا $5. يلا let's go. يلا من هنا بسم الله. okay 2 laps، حلو. يلا باخذ هذه انا، بسم الله. يلا 3 2 1. 54. اول واحد خلص 54 الاولى يفوز. okay طبعا مكتوب مرتين لكن اسحب lap واحد بس يكفي. okay الو الو الو، اصبر كيف ارجع كيف ارجع كيف ارجع؟ انا اصبر. okay اصبر والله صدمتك. تفجر مسكن السيارة. اوه سلم عيدك من اول. لا تكفى والله العظيم، انتبه الا اذا سويت checkpoint. الظاهر في checkpoint اصلا؟ ما ادري. لا يا ولد يا عمي ايش ذا؟ يا عمي ايش ذا؟ المفروض نلعب بيد كذا. اجل قاعدين نلعب mouse keyboard. هذا وش مو checkpoint؟ وين checkpoint؟ شوف ريان اذا خلصت قبلي $300. $300 اذا خلصت قبلي. okay طيب. انا ليش قلت $300؟ لانه مكتوب خلصنا ثلاث بس، وانا ماشي بينا ما شاء الله الكريم. checkpoint حلو، هاي سلم checkpoint. يا رب يا رب اوصل لها. هنا هنا checkpoint. ساتر والله تحمست شوي يا شباب. تخيل كم لا رجليه. okay شوف والله ريان قاعد يمشي يبغى 300. اصبر اصبر. 300 حقتي يا ابوي. والله صعب يا عيال، والله صعب مرة. يعني لازم تصعبها زيادة زي كذا. لا تصدم. انا وخر شوي. طيب انت صعب التحكم. الو شو شو شو. لا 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 لا. الله ريوست فجأة ما ادري ايش صار، طارت سيارتي بعيد. انا اشكر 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 السيارة. اوبا التخشيش. اسلم يا ال boost. توني استوعب انه في boost. هد من هنا هد. لا الو الو. okay الحمد لله الحمد لله. مشيت مشيت. بالريوس هنا checkpoint checkpoint عندي. checkpoint. تكفى تكفى ارجوك. okay اصبر اصبر. انا سويت mute بالغلط في الديسكورد. let's go. جبتها. والله ما بجابدي. هذا وش؟ لا بتفرمني هذه ولا ايش؟ اوه اصبر اصبر، لازم اسويها مع بعض. تعال تعال تعال. اصبر اصبر. جايك جايك. okay بسم الله جرب. هذه ترى انا قاعد امشي بس. والله مشيت معك. لا الاخيرة الاخيرة الاخيرة. والله ضغطت boost كامل. والله شوف من جهتي تشقلبت. ال boost متى يجي؟ مع الوقت. انا اقول وش الازعاج، اخر شيء صار رادو حق السيارة. الله ياخذ بليسه. بسم الله. هلا بي. هذه okay هذه نزله. انت شكلك جربتها قبل شوي صح؟ لا تستعجل. جربتها قبل شوي وطحت صح؟ يعني لا يعني الو بص بص بص. داري بتطيح والله اني داري. what كنت توصل؟ والله بغيت اختصر. قايل لك هد، قايل لك بغيت اختصر، اقسم بالله بغيت اختصر. تكفى تكفى تكفى. لا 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 لا، مو بكل مرة تصير عاد. الحين عاد مفروض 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 ان ما نطيح. شوف انا باخذها ب 50 ثانية بس عشان اريح. ترى في checkpoint هنا ان شاء الله، يعني ان شاء الله ان شاء الله يا رب. انا هديت لاني عارف انك انت مطفوق. والله يشوف يعني ريان. شوف هذا checkpoint ولا لا؟ لا ما هو checkpoint، ما هو checkpoint، انتبه ما هو checkpoint. تكفى. طيب عندنا كهرب نوزنها صح؟ لا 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 لا, لا تقول بدون check ما يصلح كذا. اصبر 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 اصبر. يلا ايوه امشي مشي عادي. رقي بعدين لف يمين. يوه الو الو. السيارة قاعدة تزحف، السيارة قاعدة تزحف، قاعدة تزحف. صداع راسي والله صداع. ريان ما شوف شيء، ما شوف شيء. نزله نزله بعدين يسار. okay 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 okay. اوه والله تزحف السيارة بنفسها. checkpoint checkpoint. الحمد لله اخيرا. اللهم لك الحمد. بسرعة بسرعة. ايوه يا سلام. okay ايوه هنا حلو حلو. okay ايش النط اللي نطيته؟ لا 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 لا. okay اشوى على بالي انه رجعني كنا المكان نفسه. okay ما تلاحظ شيء؟ السيارة لونها تغير ولا؟ كنا قلب اخضر صح؟ اي قلب اخضر. عارف تختصر، عارف لا تختصر. والله بغيت اختصر يسار. لا هجت. اوه okay حلوة الشغلة. دوف له مروحة. okay ايوه بعدين وش ذا؟ okay والله جبتها بس اصبر. والله فجرتني بسرعة. لا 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 اطيح، لا اطيح، لا اطيح، لا لا لا. حطني هنا. ايوه ايوه تعديت. لا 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 لا. يا رب في checkpoint. صدعت انا، صدعت. تلقى فتحتين صغيرة هذه اذا وصلت لها هد اللعب. يمديني اروح من فوقها؟ بسم الله. خلص ال boost قبل ما اوصل لهذا. شوف نحاول نوزن، نحاول نوزن. ايوه ايوه زي كذا. هد اللعب، هد اللعب. كهرب كهرب. حلو. هنا وش تسوي اذا دخلت؟ تهد اللعب. اوه انت وصلت ما شاء الله. لازم تعدل الكهرب. انا وصلت فتحتين، انت وينك؟ وراي. وراك. اوه كيف جبتها؟ كيف جبتها؟ ما ادري. يسار يسار، هو الطريق الصح. لا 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 اصبر اصبر اصبر. يقطع من الغبنه الريال، يقطع من الغبنه. حتى من جديد. لا يا رب الحمد لله. والله سويت كل شيء صح بس ما ادري ايش صار. flip. ما هو checkpoint، ما هو checkpoint هذا. توك checkpoint ما فيه. ايه ما فيه، بس اني عديت اللي انت كنت فيها. تاكد؟ والله تعديتها. سيارتي ما طاحت، كيف انفجرت؟ أيوه. checkpoint سلوم. اما checkpoint. تغيرت السيارة بنفسجي. يعني كان الوضع لو اني متعدي المكان اللي كنت فيه حبه بس checkpoint، كذا حظي انا. ايه حبه بس checkpoint. تكفى تكفى تكفى، هنا checkpoint ولا وش؟ وش المكان؟ تكفى هنا checkpoint، قل لي تكفى. اللي قدامك. ايه checkpoint. اوه تكفى checkpoint. صعبة صعبة checkpoint. صعبة. فيها صعوبات. okay. طيب اي خذها حبة حبة، هذا اللي استنتجته انا. خذها حبة حبة، لا تستعجل. okay اللي بعده. حلو ما شاء الله. اوه نطتين نطتين هنا. شوف سيارتي كيف تتنكس انا. بسم الله. هذا checkpoint بعد يا رب. لا checkpoint. okay حلو. ثاني. yep. والله checkpoint ثاني. ما شاء الله. تدري اني تقروشت في هذه ما عرفت لها لان المساحة ال platform حقتها صغيرة. والله انا خلصت بسرعة ما ادري ايش صار. روح انا جايك. okay انا بخلص اللي بعدها. okay خلصت اللي بعدها. حلو حلو. قاعد امشي قاعد امشي قاعد امشي. اي والله بحق. checkpoint checkpoint جديد بعد. yep والله صار ضبطنا. وصلت checkpoint. طيب هنا وش هذا؟ اوه انا ليش نطيت ما ادري. والله خافية. الحمد لله. سقعت اللي فوق قهر. ترى بتلقى ثلاث checkpoint ات ورا بعض. هذا هذه الميزة الحين. بداية ال map قال لك والله ما في checkpoint. okay زبطنا. والله زبطنا مرة. هذه وش هي؟ لابا ما استوعبت. السيارة قامت تتنكس. حلو. حلو يا الماستي حلو. سيارة قلبت سبايدر مان فجأة قامت تتسلك. ايوه الاختصار. طيب هنا وش؟ okay okay. اوه checkpoint جديد. ريال صدق صدق بوقف لك الحين. ايوه انا عندي ال reverse، عندي ال reverse. توصل الفتحات هذه حق الدرايش وقتها بمشي اذا خلصتها. اوه حلوة. بعطيك hint يعني تقدر تنط نطتين وتشيل ثنتين مع بعض، فهمت؟ نطتين مع بعض. حلو thank you. وصلت؟ والله ما عندي boost. وصلت ما عندي boost يقطع ام القهر. ما اخذت checkpoint؟ انا كله ما ادري وين ال checkpoint، اقرب checkpoint وشو؟ والله اني ما ادري. لا لا حق النزله، حق النزله. okay okay حلو حلو. لا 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 سويت double flip انا. ليه ليه ليه؟ والله هذه تخوف، والله تخوف مرة. ايش النطه؟ والله حركة checkpoint والسيارات اللي حاطها جامدة. مرة رهيبة مرة رهيبة. وصلت لك يا سلام. انتبه شوف شوف هذه. خليني اعطيك hint. طيب يا رجال ما احتاج hint ات. ما تحتاج اكيد؟ اكيد ما احتاجها. ودي اصدمك اصبر. okay حلو. okay اللي بعده. ريال مطيح لما طيحني. ما المستك. كيف الحال شباب؟ طيبي؟ لا قل لا. اسمع في باب غرفة زرقاء انتبه تدخل معها، ترى دخلت هو غصب تدخل بس ترى في النص في حفرة. يعني ادخل واوقف. بعلمك الحين. ايوه هذا قصدي. والله التحكم يا شباب الطيران ترى صعب جدا، خصوصا انه mouse keyboard. مو زي الركت. ركت lag. والله lag. okay هذه غرفة يقول. ايوه اي هذه غرفة، هذه غرفة انت في حفرة شوف. والله مي باينة في البداية، مي باينة. اي مرة. حلو checkpoint. طيب لا سلام. لا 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 لا. شفتها شفتها checkpoint. جبتها. حظي والله سيء. الحمد لله اني رحت قدامي. والله العظيم ما كنت ادري عن هذا. ما ادري. يعني كهرب. okay هذا. اوه جوني speed، جوني speed يا ساتر. okay والله بعيدة. حلو. okay والله جبته. يا تكفى يا اخي، حط checkpoint هنا تكفى. وش ذا؟ جد يا اخي. متقاعد علينا checkpoint. اوه لازم اضغط ال X عشان يفك لي طريق. يا ساتر المكان صداع. الو okay. وش ذا؟ انا جيتك عند اللفة هذه اللي طحت فيها انا. ريان تدري شو مسوي هنا؟ حاط مربع داخله X. انشبت السيارة، انشبت مستحيل. حط مربع جوا X، ال X يفتح لك طريق، اذا وطيت ال X هذه الطريق اللي قبله ينشال، فتجيب العيد في البلكه هذه خلاص يجي. وترى حاط طريق ما ادري شلون كذا مايل غريب مرة. انا قاعد امشي فيه الحين. اقدر اختصر معك؟ ما ادري، جرب. لا تلمس هذيك. روح يلا. لا يلا. لا طحت معك. سكر الباب اصلا. لا ما يرحبون بالغش، ما يرحبون. وش ذا معقدين مرة ذولي. مرة رايح الطيب. يا طيب. والله راح يمين انت اصلا. لا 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 والله بغيت اوطى المكان. تكفى يمين. سويت back flip. تكفى يمين. والله صعبة، صعب توزينها يا عيال، والله صعب. اي غلط GG، لازم نمشي من هنا. تكفى حط checkpoint، تكفى يا اخي. وش ذا؟ اصدم في الكفرات GG. وش ذا الغرفة كلها كفرات؟ كل شوي يقطع من الغابة. اوه تكفى لازم نوزن. وش ذا الطريق الضيق؟ رجوك تكفى checkpoint. checkpoint الحمد لله. checkpoint بعد الكفرات اذا وصلت لها يعني. يا رب هذا وش؟ اوه من هنا. بعدين الحمد لله دخلت بالغلط. يا ساتر. okay بعدين. اوه صعب التوزين صعب. عديت كفرات. اوه الكفرات تذبح. ايه كفرات تذبح ترى بعد ال checkpoint يعني، حاول تهدي قد ما تقدر. okay checkpoint الحمد لله. تكفى الحمد لله. لا flip لي. اوه انا في البحر ما مت. جعلني من الدنيا ما مت. كيف جبتها؟ كيف جبتها؟ ايش الطريق الضيق؟ تكفى ابدا اتصدع من ال map. تكفى ذا صار. اوه يا ساتر يا ساتر يا ساتر، حاط البنز ذي. تكفى لا يا اخي. اوه اختصار ساتر والله، اختصرت طرت فوق البنز. checkpoint اخيرا. يا ساتر من القمطه سويت double flip على ورا. هذه وين؟ هذه وين؟ لا سلوم. وش هي؟ what؟ وش سويت انا ما ادري. وش تعلقت سيارة؟ الو دخلت في مكان غلط، دخلت في مكان المفروض ما ادخله، المفروض اجي من فوق. يا ساتر up 2 second. وش ذا؟ shoot the bomb to unlock the balloon. ننزل من السيارة سلوم. اما وانا على طول رحت لهذا. رحت دزيت له على طول. la bombe pour tirer la ballon. هنا كان نجرب. بسم الله. the balloon to unlock a balloon. اطلق. اوه افجر هذا يعني. okay بعدين امشي بالسيارة بتزل سيارتك. اوه okay طير طير. الله ياخذ بيسه. طير طير. وصلت. GG انا مت. شكلك لا بالوني تسويها هذه بعد شيء. لا انا فوق الحين، فوق هام السحب ممكن تثار. okay اتوقع خلاص يعني. والله صبرت من جديد ريان. وش صار؟ الو الو انا نشبت في ذا الخيمة في البالونة. لا بالونه لا بالونه. والله نشبت. شوفني سكرت عليك انا. لازم كل واحد لحاله اتوقع. ف ايه واحد بعدين ننزل هنا، بعدين نشيل هذه. اوه تنزل على كل واحدة يا ساتر. طيب اللي بعدها وش هي؟ على هذه. okay قاعد تقرب منها. حلو حلو حلو. يا ساتر لا تجيب العيد تكفى. اوه checkpoint checkpoint. حلو الحمد لله. على اخر بالوني بالوني. ولا وش الافخاخ؟ وش الافخاخ ريان؟ افخاخ صغيرة والله. وش ذا؟ والله شكله جامد. okay شكله جامد بلعنا جامد. حلو. اوه تكفى والله صعبة ذي، صعبة ريان، صعبة ريان، صعبة. اخر واحدة اخر واحدة حرام يا اخي والله. شوف الفخوخ شوف الفخوخ. لا يا شيخ اختصرت. جربت تختصر سلوم زي كذا؟ نجرب. حلو والله اختصرت. والله اختصرت. ام الغبنه حركات هذه. سيارة سيارة. ارجوك ارجوك. والله انت ما تكمل مقولة كل العين بوف headshot. سويتها. انا رسبني فوق. حقتي ذي. سيارة وين؟ لا بسم الله بسم الله. لا تنكسين يا سيارة ارجوك ارجوك. بسم الله. الله وصلت. هذه ما ادري بس هذه واضح انها خليك تنقز فوق. هد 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 هد. يلا يلا خليك تنقز فوق تشوف. بوديك عند هذيك اللي فوق. بسم الله اروح انا اول ولا انت؟ راح راح. يلا بسم الله. okay على روقان، بعدين على روقان. لا ما في فتحه بينهم. ما اعطاني نطه، ما اعطاني نطه ريان. okay ضبط معي هالمرة، ضبط معي هالمرة. okay انا دخ راسي، دخ راسي، دخ راسي، دخ راسي. لا لا كهرب كهرب كل مكان، كهرب وبنز. تكفى. لا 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 هدي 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 هدي. اوه checkpoint، checkpoint ريان. ما شاء الله. checkpoint 4 هنا، بعدين checkpoint ثاني. حلو حلو، 4 ليفلات. خلصنا من هذه، خلصنا من هذه بدون نطه. اتوقع ذي ما يحتاج نطات. حلو هذه بعد. لا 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 اختصرت اختصرت. انتبه. والله العظيم وصلت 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 انا هنا. سكعت في الكهرب. لا لا يو فوز. سلم هذا الفوز. والله كنت قريب. وين كنت قريب حرفيا. المكان اللي مت فيه انت، المكان اللي مت فيه انت ترى بعده فوز. امها هذه بس الاقماع وخلاص فوز. وراك صدقني لا اخذها. بسوي حركة. مع السلامة. ان شاء الله ما يضبط معك. الحمد لله. واشوفك والله شطفتني شطفه خرافي. تكفى تكفى. كيف صار خرافي. okay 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 okay. هذا ال final level خلصنا. سلوم خلاص انت بس جبتها. جبتها انت. هذا ليش ما طلع لي الليفلين ذي؟ طيب انت كم الحين؟ من 54 كم؟ 52 باقي ليفلين. انا طلع لي هذا، فوتت كم واحد. طلع لي هذا على بالي انه وشو عندك ال level الاخير قدامك، فهمت؟ لا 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 ظهر انك فوتت واحدة انت. GG ريان قصرت. والله كنت بفوز والله العظيم. انا متعذب من ال lag. الحمد لله ان ريان ما فاز، لان كانت تروح علي فلوس، كني معطي ريان كذا فلوسي في الشارع، هذا اللي صار. بس الحمد لله الفوز. قهر مع بعض، قهر. يعطيكم العافية المشاهد، ان شاء الله استمتعتوا. اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. اشوفكم على خير، سلام.